التركيز السعيد. تقضي البصيرة الثاقبة والالتزام الهادئ معا على حالات الكرب تماما. شانتي ديفا. تجلب اليقظة البصيرة والحكمة، ولعل أفضل طريقة لزيادة تيقظك هو التأمل. إذا لم تكن تمارس التأمل من قبل فلا مشكلة في ذلك. يتعلم الناس هنا وفي جميع أنحاء العالم التأمل في الشركات والمدارس والمستشفيات ليصبحوا أكثر إنتاجية، وليركزوا انتباههم بشكل أفضل، ويتعافوا على نحو أسرع، ويخففوا من الشعور بالتوتر. نستخدم التأمل لاستكشاف طرق متعددة لتدريب الانتباه. يمكنك تطبيق هذه الأساليب على جميع أنواع الحالات غير التأملية كذلك. دعنا نرى قوة التأمل. يجمع التركيز الذي يحققه التأمل ضوء الانتباه ويحوله إلى شعاع ليزر، والتركيز هو الحليف الطبيعي للبصيرة. كما في هذه الاستعارة البوذية التقليدية، نجد أنفسنا في غابة من الجهل، ونحتاج إلى منجل حاد لفتح الطريق إلى الفهم الحر. تجعل البصيرة شفرة المنجل حادة ويعطيها التركيز القوة. لمستويات التركيز التأملية الأعمق قيمة كبيرة لدى جميع التقاليد. على سبيل المثال، ينطوي طريق البوذية ضوء الشعب 8 على التركيز الحكيم، وهو عبارة عن تطوير 4 حالات عالية التركيز للعقل تسمى جاراناس، وهو يتطلب ممارسة متفانية للوصول إليه. تحدياتنا مع التأمل. التأمل وسيلة رائعة لاختبار قدرة انتباهك بغرض تقويته، لأنه يتعارض تحديداً مع بذور الميول التي طورناها من أجل البقاء. ضع في اعتبارك تمارين الانتباه المركز التي تصبح فيها مستغرقاً في بعض المواضيع كالتنفس. تغربل الحيوانات التي تركز انتباهها على شيء واحد لعدة دقائق على التوالي. كل شيء آخر مسقطة الحاجة للتحفيز. قد يستغرقون في أشعة الشمس التي ترشح من خلال أوراق الأشجار، ولا يلاحظون الزواحف المشطوبة أو الظلال القريبة، وبالتالي لا يورثون جيناتهم. إن مصطلح عقل القرد هو المصطلح التقليدي والانتقادي للانتباه غير المستقر، لكن هذا هو بالضبط ما ساعد أسلافنا على البقاء على قيد الحياة. أوضع في اعتبارك تأمل الوعي المفتوح، حيث تمارس الوعي اللا انتقائي مع كل ما يتبادر إلى الذهن دون أن تنخرط فيه، ويتعارض هذا مع طبيعتنا التطورية. إذ من المفترض أن تجذب المواضيع العقل من أحاسيس وعواطف ورغبات وغيرها من المواضيع الانتباه إليها حتى يستجيب لها، ومن الطبيعي السماح لها بالعبور دون القفز إلى أي جانب. إن تقدير هذه التحديات يساعد على إدخال بعض الظرافة والتعاطف الذاتي مع جهودك في التأمل. هناك 5 عوامل للتركيز. بحث البشر منذ آلاف السنين في كيفية تقوية الانتباه في مختبر الممارسة التأملية. على سبيل المثال، حددت البوذية 5 عوامل رئيسية تجعل العقل مستقر. أولاً، الانتباه التطبيقي، وهو التوجيه الأولي للانتباه إلى موضوع مثل بداية التنفس. ثانياً، الانتباه المستمر، وهو البقاء مركزاً على موضوع الانتباه كالبقاء واعياً للاستنشاق بأكمله من البداية إلى النهاية. ثالثاً، الاختطاف، وهو الانتباه الشديد إلى الموضوع تشعر به كتدفق لأحاسيس السعادة أحياناً. رابعاً، الفرح، وهو سرور القلب الذي يتضمن السعادة والرضا والهدوء. خامساً، تفرد العقل،
وهو توحيد الوعي الذي يتم الشعور فيه بكل شيء ككل، وبالقليل من الأفكار، وبالحكمة، وبشعور قوي بالوجود. دعونا نستكشف كيف نطور الركائز العصبية لهذه العوامل الخمسة بناء على الدعامات العامة لليقظة والتي تحدثنا عنها في الفصل السابق. يتعمق التركيز مع الممارسة لدى معظم الناس بشكل طبيعي، وسواء أكنت جديدا على التأمل أو كان جزءا مهما من حياتك، فمن الرائع أن تعرف أن ثمة أشياء يمكنك القيام بها داخل دماغك لتجعل عقلك مستقرا حتى على طول الطريق الذي يصل إلى الاستغراق في التأمل العميق. من أجل التبسيط سنشير إلى تأمل الجلوس الذي يركز على التنفس، ويمكنك تكييف هذه الاقتراحات مع ممارسات أخرى على سبيل المثال اليوغا والترنيم وغيرها من الأشياء المثيرة للاهتمام، على سبيل المثال حب اللطف أو تكرار ترنيمة. اجلب هذا الاستقرار وركز على أنواع أخرى من الممارسة التأملية عندما يصبح عقلك أكثر ثباتا، على سبيل المثال تأمل البصيرة والدعاء والبحث في عدم الاستمرار وعلى الأنشطة اليومية. ابقي الانتباه على موضوعه. يعمل هذا الاقتراح على تعميق تفاعلك مع محتويات الوعي، وتساعد بالتالي على الحفاظ على إغلاق الباب على الذاكرة العاملة. تخيل أن هناك حارسا صغيرا يراقب مدى إتقانك لمراقبة التنفس، ويعطي انتباهك دفعة متى بدأ في الرفرفة. يعيش هذا الحارس بشكل رئيس في القشرة الحزامية الأمامية التي تقارن الأداء الفعلي مع الهدف، وهي الجزء من دماغك الأكثر مشاركة في الانتباه التطبيقي والمستمر. اعتمد على مراكز اللغة في عقلك من خلال عد التنفس أو ملاحظته. على سبيل المثال، عد في عقلك بهدوء من 1 إلى 10 لكل تنفس، ثم ابدأ من جديد. إذا فقدت المسار ابدأ من جديد مع 1 وحسب. يمكنك أيضا أن تستخدم العد التنازلي من 10 إلى 1. ابدأ من جديد من 10 إذا فقدت المسار. إذا كنت طموحا اطمح ل10 مجموعات من 10 أنفاس معدودة، ما يعادل 100 دون أن تفقد المسار. وإذا كنت تحب ابدأ بقبضة مضمومة، ثم افرد أصبعا لكل مجموعة من 10. قد يكون ذلك وسيلة رائعة لبدء التأمل وإرجاع عقلك إلى الاستقرار بسرعة. لاحظ تجربتك برفق بالتناوب على المواضيع. على سبيل المثال، فكر داخل خارج لكل نفس إذا كان ذلك يساعدك. لاحظ مواضع العقل الأخرى بهدوء: التفكير والذاكرة والقلق والتخطيط وما إلى ذلك. عمق انخراطك في التنفس بأخذه بدفء وأنس وإخلاص، لأن العواطف تجاه شيء ما تكثف الانتباه تجاهه بشكل طبيعي، بالإضافة إلى أنها تجذب الدماغ ككل. بناء على ذلك سوف تشارك المزيد من الشبكات العصبية في موضوع الانتباه. تصفية المشتتات. فيما يلي بعض الطرق للحفاظ على مساحة هادئة نسبيا في عقلك عن طريق منع الدخلاء الذين يصرفون الانتباه. خذ بضع دقائق في بداية التأمل لاستكشاف الأصوات والمحفزات الأخرى حولك والانفتاح عليها. افعل نفس الشيء مع عالمك الداخلي. للمفارقة، يشجع استضافة المشتتات خروجها. يقلل إسقاط السهم الثاني من مقاومتها مقدار الاهتمام الذي تحصل عليه. بالإضافة إلى ذلك، يميل الدماغ إلى الاعتياد على التحفيز الثابت ويتوقف عن ملاحظتها بعد فترة.
يساعد تلقي شيء ما بشكل كامل على المرور عبر العقل بسرعة أكبر أيضا، مثل ناس يطرقون بابك، إذا تجاهلتهم سيواصلون الطرق، لكن عندما تفتح الباب يدخلون ويقولون ماذا يريدون ويغادرون عادة. يمكنك مساعدتهم في طريقهم باستخدام تقنية الملاحظة الناعمة الموضحة أعلى. على سبيل المثال، ضجيج حركة المرور مضايقة. إن السماح لشيء ما بالظهور بشكل كامل في الوعي يمكن نمط نشاطه العصبي الكامل من الظهور بشكل كامل كذلك. إذا نقلت الرسالة، لا يعود هذا التحالف العصبي بحاجة للمتابعة إلى الأمام ولا إلى التنافس مع الائتلافات الأخرى على منصة المركز، وكونه وصل وأوصل رسالته سوف يكون الآن عرضة للعمليات القوية التي تستمر في محاولة تحديث الذاكرة العاملة، والتي عادة ما تقوم بمسح اللوح العقلي بعد فترة من الزمن لإفساح المجال أمام ائتلاف جديد. أعد التركيز على موضوع انتباهك بعد تضاؤل الشعور بالتشتت. في حالة عودة المشتتات يمكنك الانفتاح عليها لبضع دقائق مرة أخرى. بدلاً من ذلك، أبعد الأفكار المشتتة بلطف في المراحل الأولى من تطورها وواصل التركيز على أنفاسك مرة أخرى. ذكر نفسك أن بإمكانك التفكير في أمور أخرى في وقت لاحق. أخبر نفسك أنك حددت موعداً للتأمل وعليك الاستمرار به. يستخدم هذا قدرة قشرة الفص الجبهي على ممارسة التأثير من أعلى إلى أسفل على تيار الإدراك والفكر. لاحظ كيف أن كل ما يتحرك في العقل عرض عابر بفنانين عابرين يبعدهم عن المسرح، وبشكل مستمر ودائم فنانون جدد. لماذا الانشغال بشيء واحد ما دام سيتم استبداله بآخر قريبا؟ اجعل التشتت نفسه موضوع الانتباه لفترة التأمل هذه. إدارة الرغبة في التحفيز. تزيد الأساليب التالية من التحفيز على التأمل، وهي مفيدة بشكل خاص للأشخاص الذين يعانون من مزاج مفعم بالحيوية، وتكمن المهارة في استخدامها عند الحاجة فقط، ولتجعل العقل مستقراً وليس كمهرب من الانضباط في التأمل. يكثف الدماغ الانتباه في رد الفعل على التجديد، وبالتالي لاحظ الصفات الخاصة لكل تنفس. التفت إلى المعلومات بالانتباه إلى التفاصيل، مثل الأحاسيس في نقاط مختلفة على الشفة العلوية. ركز على أحاسيس متعددة في مساحة كبيرة من جسمك، مثل الصدر، أو راقب كيف يخلق التنفس الأحاسيس في جميع أنحاء جسمك، مثل الحركات الرقيقة في الوركين والرأس. قسم التنفس إلى أجزاء صغيرة ليصبح هناك المزيد لتراقبه: استنشاق، زفير، وقفة صغيرة فيما بينهما. هذه أجزاء 3، وقسم كل استنشاق والزفير كذلك. تأمل المشي، والذي يوفر التحفيز أكثر من التأمل أثناء الجلوس بهدوء، أو استخدم الممارسات ذات الصلة بالتأمل مثل اليوغا أو تاي تشي. انفتح على مشاعر الاكتفاء والرضا، فكلاهما يزيدان من التحفيز وينقلان الرسالة بأنك مكتف كما أنت ولا تحتاج إلى الحصول على أي شيء آخر. بما أن مزاج الشعور المحايد ليس محفزاً، فهو يحث العقل على الهروب بحثاً عن نشاط. لذا شاهد ما يفعله عقلك بالمواضيع العقلية المحايدة، وزيد التحفيز عن طريق المراقبة أو المحايدة بهدوء. النشوة والفرح. دعونا نستكشف الآن عامل الاستغراب، النشوة والفرح.
تساعد هذه المشاعر الإيجابية على تركيز الانتباه بالتسبب بانتقالات مستمرة وكبيرة للدوبامين إلى الركيزة العصبية للذاكرة العاملة. يفتح الباب إلى الذاكرة العاملة كما رأينا في الفصل السابق، وبالتالي إلى مجال الوعي عندما ينخفض الدوبامين وعندما يرتفع على حد سواء. إن ارتفاع معدل الدوبامين باستمرار كالحالة الناتجة عن المشاعر الإيجابية يمنع الركود. علاوة على ذلك، يصعب الحصول على ارتفاع مفاجئ عندما تكون الخلايا العصبية التي تطلق الدوبامين قريبة من معدل ذروة الانطلاق، لأنها قريبة من السقف ولا يمكنها تحقيق ارتفاع أعلى. وبالتالي بقدر ما تكون مشاعرك مبهجة ومكثفة، بقدر ما يكون إطلاق الدوبامين أعلى، وبقدر ما يكون انتباهك أكثر تركيزاً. وبعبارة أخرى، سواء أكنت تتعمق في التفكر التأملي أو تحاول الإبقاء على عينيك مفتوحة في اجتماع بعد الظهر فقط، يمكن للسعادة أن تساعدك حقاً. إن تكثيف المشاعر الإيجابية خلال التأمل قد تكون ممارسة مدهشة. إنه شعور رائع يزيد من التركيز ويغذي شعوراً قوياً بالسعادة طوال اليوم. توحيد الذهن. ينطوي توحيد الذهن على توحيد الإدراك على أساس الاستغراق العميق في موضوع الانتباه. تشعر بأنك حاضراً جداً حين تكون الأفكار في حدها الأدنى والذهن ثابت جداً مع تنامي الشعور بالاتزان. ترتبط هذه الحالة على الأرجح بأمواج جاما عالية التردد، والتي نراها لدى المتأملين المخضرمين عندما تتعمق كثيراً في التأمل. يبدو أن هناك انتشاراً لنشاط أمواج جاما وتقوية لها، والذي يفترض أن يشكل أساس الشعور بالراحة المتنامية واستقرار الوعي. يأتي توحيد الذهن بشكل طبيعي بعد اتباع العوامل الأربعة للتركيز. يمكنك تشجيع ذلك بعدة طرق إضافية أيضاً. أولاً، وكما ناقشنا في وقت سابق، يحفز إدراك الجسم كله النشاط الكلي لنصف الدماغ الأيمن، ويساعد بالتالي على توحيد العقل. ابدأ من خلال الشعور بالتنفس ككل لتشعر أنك الإدراك بالجسد، ثم مدد هذا الاستشعار ليشمل الجسم باعتباره كلاً واحداً موحداً. أسقط الماضي والمستقبل وامنح نفسك للحظة الحالية كما هي. تأمل التركيز. يمكنك أن تصبح أفضل تركيزاً بغض النظر عن المكان الذي تبدأ منه، فهو كالعضلات تقوى لدى استخدامها. حاول ألا تنتقد نفسك عندما يتجول العقل، وهو سيفعل ذلك لا محالة. وارجع إلى استيعاب التنفس التالي ببساطة. يقول المعلم البوذي جوزيف كولدشتاين: كن مسترخياً لكن ليس بشكل عرضي. ليس ما حدث في الماضي هو المهم، بل ما تفعله الآن. تستطيع إعادة توجيه انتباهك إلى التنفس والحفاظ عليه دائماً. تستطيع أن تكون منفتحاً على الاختطاف والفرح دائماً، ويمكنك أن تتوجه إلى توحيد العقل دائماً. قدم بوذا خارطة طريقة للممارسة التأملية. اجعل العقل مستقراً وهادئاً ووحده وركز. نستخدم هذا كدليل للتأمل التالي، والذي يعتمد على الدعامات من أجل الإدراك والتركيز المغطاة في الفصل السابق وفي هذا الفصل. يمكنك أيضاً تكييف هذه التعليمات من أجل التأمل أو أنشطة الإدراك الأخرى.